الأول خلينا نشوف أبرز عناوين الحلقة. بحلقة الليلة من لازم تعرف كيف بتسيطر على القذف السريع، وشو هو الانتصاب اللا إرادي، وشو الأفضل ممارسة الجنس قبل الخناقة الزوجية أو بعدها. إذا نسيتي تاخدي حبة منع الحمل نحن منذكرك. شو تأثير الكحول على الحياة الجنسية، بينعشها أو بدمرها؟ كيف بتهتمي بصدرك، وشو هي المداعبات الخفيفة واللطيفة للثدي؟ وأخيرا بدل ال sex shop رافقونا على السوبر ماركت. أول موضوع لليلة حكينا عنه سابقا، وصلنا كثير من الرسائل تسأل عن هالمشكلة، وهو عن القذف السريع. نعرف أن القذف السريع تقريبا 30% من الرجال بيعانوا منه. القذف السريع بيتمثل بالحد الأقصى للإثارة، بس فينا نخفف من هالنسبة الإثارة قبل الوصول إلى نقطة اللا عودة. بنحب نذكر أنه القذف السريع هو القذف بطريقة لا إرادية بوقت تحت دقيقة، مع خسارة السيطرة على القذف ومع عدم اكتفاء الشريك أو الشخص بحد ذاته. والليلة رح نعطيكم 9 طرق لتخففوا من سرعة القذف. أول طريقة بنسميها squeeze technique، هي الضغط على اللجام أو اللي بنسميه ال frenulum على راس العضو بأول 3 أصابع لمدة 3 ثواني دغري قبل الوصول للقمة للإثارة لتفادي القذف. ثاني طريقة هي تمارين كيجل، حكينا عنها سابقا، وهي التمارين بتقوي عضلات اللجان، وهي كناية عن ضغط عضلات الحوض مثل ما بيصير عند النساء لمدة 5 ثواني عدة مرات بالنهار لتقوي هالعضلات ونخفف من القذف السريع. ثالث طريقة هي اختيار الوضعية الأسهل والأحسن للرجال، يعني بده يتفادى الوضعية الكلاسيكية اللي هو الرجل من فوق، لأنه بهالوضعية الرجال رح يكون بوضع تشنج للعضلات، فكل ما بيكونوا متشنجين العضلات كل ما القذف رح يكون أسرع. أحسن يعكس الأدوار، يعني رح يطلب من زوجته تكون هي من فوق، وبهالطريقة الرجال ما بيهز وبالتالي بيخفف من إثارته ومن سرعة القذف. في شرط واحد، أنه الشريكة ما تتحرك أكيد كتير بسرعة. الطريقة الرابعة هي استعمال الواقي الذكري لنخفف من الإحساس، وبالتالي التخفيف من الإثارة. وبعد واحد أحسن يستعمل واقي ذكري بيدخل له مواد مخدرة اللي هي كمان بتخفف من الإثارة. وهالواقي الذكري هول الأنواع رح نرجع لهم لبيب، هن معمولين خصوصي للقذف السريع اللي في بقلبهم مخدر رح يخلي القذف يكون أطول. رح نوصل لخامس طريقة، وهي الاستمناء قبل العلاقة الجنسية أو ممارسة الجنس عدة مرات متتالية، هيك بتنقص الإثارة بتخف وساعتها الواحد في يعمل control أكثر. سادس طريقة هي الاسترخاء أكثر شيء ممكن خلال العلاقة، لأنه كل ال stress والخوف والشد والتشنج كلها بتأدي للقذف السريع. الطريقة السابعة هي إطالة المداعبات الأولية أكثر وقت ممكن يعني، وعدم الاستعجال. ولازم تعرفوا إنه هالطريقة مفيدة للجهتين، فبتوصل الشريك للنشوة وبتعطي الرجل الوقت الكافي ليسترخي وليرتاح. ونوصل لثامن طريقة، هي تأخير القذف خلال تمرين التنفس أثناء الاستمناء. وهذه الطريقة صندوق بيستعملوها النساء خلال الولادة، وأكيد تسمح لكمية أكبر من الأكسجين إنه يدخل للعضلات، وبهالطريقة العضلات تسترخي وما بيصير في قذف سريع. وتاسع طريقة وآخر طريقة والمعروفة أكثر شيء عند الرجال هي stop and go، بتعتمد على تخفيف الإثارة كل ما الرجل رح يحس أنه عم بيقرب من نقطة اللاعودة، يعني ما لازم يوصل لهالنقطة لأنه ما في خط رجعة بس يوصل لهالنقطة، وفي يخفف من هالإثارة بس يوقف الإدخال مثلا أم بس يغير وضعية. ونشوف سوا تفاصيل أكثر عن stop and go. للسيطرة على سرعة القذف تقترح عليكم كابلن تقنية اسمها تمارين الإيقاف والمتابعة. بالتمرين التمهيدي بيتم الاستمناء من دون توقف مع التركيز على إدراك الأحاسيس اللي بتسبق نقطة اللاعودة، والتمرينات الأولى تقتضي التوقف قبل نقطة اللاعودة لتوقيف الإثارة مؤقتاً. بياخد الشخص نفس عميق على مستوى البطن، بيعد لل5، بيطلق زفير، بيسترخي وبيرجع للمتابعة سعياً للإثارة. بيتوقف بنفس الطريقة 5 مرات، بعدها بيطلق العنان لنفسه. بهالطريقة بيسعى الفرد لتخفيف الإثارة ليأخر وقت القذف. بعدين تدريجياً بتتم عملية العلاج مع التحكم بحركة الإدخال والتراجع. وبدنا نقول لكل الرجال إنه إذا هالطرق ما أخرت القذف ساعتها ممكن استشارة طبيب مختص بينصحهم بالدواء المناسب لكل واحد منهم. لبيب، ما زالك عم تحكي عن الأدوية، عندنا 3 أنواع من العلاجات. أول علاج هو المراهم المخدرة، ثاني علاج هن أدوية الكآبة، بس please أدوية الكآبة بتحتاج لاستشارة الطبيب لأنه عندهم عوارض جانبية. وثالث دواء نازل على السوق جديد، هو مقتبس من الأدوية الكآبة بس مختص بالقذف السريع، واسمه الدابوكسيتين، بس كمان بيحتاج استشارة طبيب. وعلى كل الأحوال تذكروا تفتحوا عيونكم حتى تستمتعوا بكل ثانية، لأنه العلاقة الجنسية مش تعيير كرونومتر، إنما لذة واستمتاع. وما تنسوا أنه فيكم ترضوا شريكتكم حتى إذا كان القذف سريع. ثاني موضوع اللي نحكي فيه الليلة هو عن الكحول والجنس، والسؤال هل هن بيتعارضوا أما بيتوافقوا؟ يمكن هذه وحدة من الأسئلة الإشكالية اللي تنطرح صندي بكل زمان ومكان عن الكحول والجنس. رح نستعرض بعض الشهادات ورح بركي توضح شوي الحقيقة. عنا سليم، شاب عمره 23 سنة، وبيقول بالميل تبعوله بعد أول كيس بصير عندي شجاعة لشد أكبر مرة. مثل زياد الرحباني يعني بفيلم أمريكي طويل. مزبوط مزبوط. وبيقول أكثر من هيك سليم، بيقول إنه مع كمية من الكحول القليلة بتعطيني شجاعة، وإذا ما شربت شوية الكحول ما بقدر مارس بالتخت وما بقدر أوصل للانتصاب. هل حالته لسليم انه سليمة ولا في عنده مشكلة يعني؟ هلا حاله سليم عكس الدراسات، لانه الدراسات بتفرجي انه حتى القليل من الالكول بتخفف من الاثارة، الاثارة يعني الانتصاب عند الرجل ويعني ترطيب عند المراة. بس فكرة شرب الالكول واحد بيفكر فيها دغري بيصير عنده اثاره زيادة، يعني بيصير عنده احساس باثاره زيادة، اثاره رح تكون نفسية منا اثاره جسدية. فمزبوط الالكول بخيالنا بركي رح يعطينا قوة، وفي شيء مزبوط بس بيسيط الالكول هو انه بيأخر الأزف، لانه بيأخر الإثارة. يعني بتشوف ال paradox، بركي ضيعتكم شوي، الالكول بيأخر الإثارة مش بقوي الانتصاب، فبما انه بيأخر الإثارة في يأخر الأزف. بالحقيقة هذه الطريقة ما كثير يمكن ذكية، لانه ممكن الواحد يتعود على الالكول وحتى ممكن يصير مدمن بالنهاية. فالكحول منا دواء. مزبوط. لينا بتقلنا انه مش بس تعودت، بس ما عاد فيها تمارس الجنس من دون ما تشرب كاس قبل، وصارت خايفة من الادمان. ورح نقلها للينا انه لازم تعرف انه حتى كميات قليله من الالكول عم بتاثر على الجهاز العصبي وعم بتاثر نفسيا، وبتسقط كل الممنوعات وحتى كل شيء مرتبط بالاغراء وبالحميميه. حتى يعني يمكن اذا شربت الكحول تنعس وتنام قبل ممارسة الجنس. يعني لازم نقول لها كمان للينا انه لاول وهله يمكن الكاس بيخفف من القلق ومن ال anxiety وبيسمح لها بحاله استرخاء، بتساهم بمعالجة بعض الصعوبات مثل ال vaginismus اما التشنج المهبلي والقذف السريع عند الرجل. وهيك تتصور انه الكحول مفيدة بالبداية، لكن بعد فترة بعد ما تصير تشربها تدريجيا بكمية اكبر يمكن نوصل للادمان، وهنيك خطورة المشكلة. لذلك ما لازم ابدا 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 نستعمل الالكول كعلاج، شو ما كان المشكل، خجل، مشكلة انتصاب، مشكلة ازف، مشكلة ترطيب. انه قليل منا بيعرفوا انه بعض المدمنين على الكحول بلشوا بتناول الكحول من وراء مشاكل جنسية، فابدا ما نستعمل الالكول كعلاج. وبالاضافة لهالشيء ساندرين، فالتساهل بالموضوع بشرب الكحول لتوفير الاثارة بيسهل بعض الاحيان انه الناس بيتعرضوا ولا بصير في عمليات اغتصاب، واللي هي شغله كثير يعني خطره. وحتى بارشيف الدرك يعني في عشرات من الموقوفين كله بسبب تناول الالكول بطريقة مفرطة. فكمان بدي نبه عن شغله جديدة هلا بنسمع فيها موضة عند الشباب، هي خلط الالكول والكحول مع المشروبات الطاقة، وهيدي كمان بفتكر من اخطر الاشياء، لانه مثل ما بتعرفوا الالكول بيرخي والمشروب الطاقة بيقوي، فالشخص رح يشرب هالخلطه ما حيحس بالنعس لانه حيحس حاله قوي كثير، وحكي يفكر حاله انه قادر يسوق، بيطلع ورا direction بالسيارة ويبلش يسوق، وبالنهاية ما رح يوصل على بيته، رح يخرب بيته وحتى يمكن يخرب بيت غيره. فبدنا ننبه كثير من هالعاده اللي منا كثير ذكية. خلينا نشوف أولاً تأثير الكحول على العلاقة الجنسية. من أعداء الجنس الكحول، وتناول الكحول مؤذي للرجال والنساء بسبب خلل بالعلاقة الجنسية. بتبين الدراسات أن الكحول بتسبب انخفاض بالرغبة عند 50% من الرجال، و57% بيعانوا من انخفاض الانتصاب، 42% انتصاب ضعيف، 52% تأخر بالأزف، و41% غياب العلاقة. مثل عند الرجال كمان عند النساء. بالنسبة للرغبة 50% من النساء تنخفض رغبتهم الجنسية مع تناول الكحول، ونفس النسبة من النساء بيعانوا من اضطرابات بالإفرازات المهبلية. 58% بيتعذر عليهم التوصل إلى هزة الجماع بسبب الكحول. فلا متعة أفضل بلا كاس أفضل بكتير. بالإضافة لهالإحصاءات اللي شفناها بهالتقرير، رح نشوف الكاس لوين بتوصل. سلام عمرها 36 سنة بعثت لنا رسالة بتقول فيها: بلش زوجي يتعاطى الألكول وقت ما شحطوه من شغله، والكاس صغيرة صارت 2 و2 4، وحاليا ما بيتوقف عن الشرب من الصبح والمساء، ومع الوقت ما عاد الجنس أهمية عنده. فمنقلها لسلام أنه مش بس الكحول بضر الحياة الجنسية، إنما في يدمرها كليا، لانه مع الوقت الواحد اول شيء بيفكر انه wow الالكول شو حلوة، وبيقطع بمرحلة هيك مثل المرحلة الوردية بنسميها، وبعدين بيوصل لمرحلة المرحلة السوداء اللي وين كل حياته الجنسية بتنضرب. اما على الصعيد الجسدي اكيد الكحول عندها كثير مضرات على الرجل، على صحة الرجل، على الشرايين، كمان حتى ممكن تؤدي لضمور، اما حجم الخصيتين بيصغر، كمان ممكن تؤدي ل عقم عند الرجل، وحتى الثديين مثل ما حكينا سابقا ممكن يتضخموا. كمان عند النساء كمان الالكول مضر جدا، يمكن يؤدي لاضطرابات بالعادة الشهرية، يمكن يؤدي كمان لعقم، وحتى كمان تراجع بالنشاط الجنسي. يعني فينا نقول انه الالكول بالفترة الاولى بينظروا لها كانه مسهل للعلاقات الجنسية، بس هذا مش مزبوط، لانه بعدين رح يصير العامل سلبي بكل مقاييس الحياة الجنسية، يعني من الانتصاب للترطيب للنشوة للأزف. وزيادة على الشيء الكحول رح يصير كانه شريك الثالث بالعلاقة، فمش بس رح يكون لذة عند المدمن، بس هو رح يفتش عليه كرمال يخفف من قلقه، من تشنجه. وأكيد من ناحية تانية رح يدعم الحياة الزوجية مش بس بالتصرفات، لأنه رح يصير في عنف، رح يحكي غلط مع شريكه أو شريكته، لأنه رح يصير في خلل بالوظائف الجنسية، بس كمان على مستوى الإغراء، لأنه ما حدا بيحب يكون مع شخص طالع ريحته وجهه أحمر من السكر وما بقى عم يهتم بحاله. وهيك بصير الحلم الزوجي بخبر كان. وغير الضرر على الصحة والعلاقة الجنسية، فبيتناولوا الكحول كمان معرضين أكثر من غيرهم لحوادث. أما إذا كان هالحادث بالمنزل كان حادث بسيط، ففينا نعالجه بساعة الساعة. رح نعلمكم كيف. إذا جرحت نفسك ودخلها جسم غريب بالجلد أو انغرزت في شوكة، لازم تعرف كيف تتصرف. أول شي غسل إيديك بالصابون ونظف مكان الإصابة. تاني شي عقم إبرة مروسة وملقط بسبيرتو أو أي مادة معقمة. ثالث شي شق مكان الإصابة على مهل حتى يظهر الجسم الغريب وشيله بالملقط، إن كان قطعة زجاج أو شوكة أو أي جسم آخر. نظف المنطقة المصابة. رابع شي بعد ما تنشف استعمل مرهم أنتيبيوتيك لمنع الالتهابات، وإذا استعصى عليك الجسم الغريب وكان مغروز بشكل ما قدرت تشيله، توجه لأقرب مستشفى وهن بيعالجوا المسألة. من المشاكل اليومية الخناقات الزوجية، ومين منا ما بيتخانق مع شريكه؟ الخناقات مش دليل قلة حب، بالعكس فهي لا غنى عنها لتوازن الثنائي، فحياة ال couple الناجحة بتتغذى من الخناقات. يعني شيء بيطمن واحد يتجوز ليصير في بحياته شوية مخانقات وأكشن. لبيب، الثنائي اللي بيتمتع بصحة وعافية هو ثنائي بيتخانق، يعني بيعبر عن تفاوت الرأي، بيعبر أنه في شخصين مفترقين عم بيعبروا عن مشاكلهم، وبيقدروا ساعتها إذا تحدوا بعض رح يعيش الثنائي تبعولهم أكثر، ورح يقدروا يتصالحوا أكثر، وساعتها يكون عندهم حياة علاقة منيحة. طب ليه بصير هيك؟ يعني شو أهمية هالمخانقات لحياتهم يعني؟ لأنه كل ما بنتخانق كل ما بنتعرف على حالنا وبنتعرف على الشخص الثاني، وكل ما بنتقبل هالفروقات. اكيد ما عم نحكي عن الخناقات مع تكسير الصحون وتكرار نفس الخبرية كل مرة، بس عن الخناقات.